شركات السفر ما تريدك تعرف هالتطبيقات لأن راح توفر عليك وقت وفلوس هواي، وهذه هي التطبيقات حتى تساعدك برحلتك. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. لا تنسى تحفظ الفيديو وتشاركه ويا أصدقائك اللي راح تسافر وياهم، وإذا مهتم تسافر بأقل التكاليف وتخلي رحلاتك أذكى تابعني.